الأرض ليست صالحة للعيش، على الأقل بعد 100 عام من الآن. حقيقة يدركها العلماء الذين يحاولون بشتى الطرق لمنع الانهيار. وفي خضم هذا التخبط الكبير الذي تعاني منه الدول بحثا عن الحلول، جاءت دراسة أقل ما يقال عنها أنها جنونية. ألكسندر أبيان أستاذ الرياضيات في جامعة ولاية آيو صاحب هذه الدراسة، التي اقترحت أن الحل يبعد عن الأرض مسافة 384,400 كيلومتر. هنا على هذا الكوكب الرومانسي الذي لن يكون موجودا بعد الآن في حال قررنا الحفاظ على الأرض، يقترح أبيان تفجير القمر بسلاح نووي وتفتيته إلى قطع صغيرة من أجل تحسين حالة الطقس والقضاء على التغيرات الجوية، وبالتالي التخلص من العواصف والثلوج والبراكين. ويؤكد أبيان أن تفجير القمر سيكون الخلاص الوحيد للأرض، خاصة أن القمر يتحكم في تيارات المحيطات والمد والجزر والكثير غيرها من الظواهر. اقتراح أبيان الجدي إلى حد كبير كان يتم النظر إليه بشكل هزلي في أفلام الخيال العلمي. وأما أبيان لم يكن السباق لهذا الحل، ففي عام 1991 نشرت إحدى الصحف نظرية الأرض غير القمرية، وأشار الخبراء في المقال إلى ضرورة حفر حفرة ضخمة على القمر وتعبئتها بالمواد المتفجرة وتفجيرها عن بعد. ولكن هل حقا يمكننا تفجير القمر؟ وإن تمكنا من تفجيره فما الذي سيحدث؟ تغيرات جذرية وكوارث مدمرة. إذا ما أردنا تفجير القمر فإننا بحاجة إلى ما يعادل 30 تريليون ميجا طن من مادة TNT، ونحن هنا لا نتحدث عن تفجير طفيف، لأن القمر يجب أن يمحى بالكامل، وإلا فإن الأجزاء الكبيرة المتبقية منه والناتجة عن الانفجار قادرة على التشكل حول نفسها من جديد، وبالتالي سيكون هناك قمر آخر غير الذي نعرفه. لذلك فإن الحل المقترح هو تفجير القمر من جميع الجهات عبر إطلاق الصواريخ. أما ما بعد تفجير القمر فستبدأ الصخور المنصهرة بالهطول على الأرض وتدمير مدن بأكملها، وقد تمحى بلدان كاملة عن الخريطة. أما الصخور التي لم تسقط فستشكل حلقة حول كوكبنا شبيهة بحلقة زحل، وستصبح الأرض تحت رحمة هذه الصخور التي ستمطرنا بين الفينة والأخرى، أي أن الأرض ستكون تحت القصف المستمر. كما أنه يجب ألا ننسى أن للقمر دور في حماية الأرض من النيازك، ومع اختفائه فإننا سنكون أكثر عرضة للصخور الفضائية. وللأسف فإننا لم ننتهي إلى هنا، حيث أن اختفاء القمر سيؤدي بطبيعة الحال إلى اختفاء المد والجزر، وبالتالي فإن المحيطات ستكون أكثر هدوءا، وهذا ما يعني انقراض الملايين من أنواع الحياة، لأن المياه ستبقى ثابتة ولن تنتقل وتغذي أماكن أخرى. أمريكا والاتحاد السوفيتي. أمريكا فكرت بتفجير القمر بشكل جدي، هذا ما كشفته وثائق أمريكية رفعت عنها السرية مؤخرا ونشرها موقع لايف ساينس. تتضمن هذه الوثائق ما يقرب من 1600 صفحة من البحوث دفعت وزارة الدفاع الأمريكية ملايين الدولارات لإنجازها، وذلك من أجل حفر نفق على سطح القمر بالأسلحة النووية للوصول إلى المعادن الخفيفة والقوية. ولأجل تحقيق ذلك لا بد من الوصول إلى مركز القمر. كما أظهرت تلك الوثائق أن أمريكا حاولت الوصول إلى التقنيات المتقدمة مثل الثقوب الدودية للسفر عبر الزمن وبوابات النجوم والطاقة السلبية والتلاعب بالأبعاد وأمور أخرى كثيرة شبيهة بما يحدث في أفلام الخيال العلمي. وهذه ليست المرة الأولى التي فكرت فيها أمريكا بنقل النووي من الأرض إلى القمر. ففي عام 2012 كشفت وثائق تم الاحتفاظ بها سرا نحو 45 عاما أن أمريكا سعت إلى تطوير مشاريع سرية لتفجير القمر، وذلك من أجل إرعاب الاتحاد السوفيتي الذي تمكن من التفوق على أمريكا فيما يخص الفضاء خلال الحرب الباردة. والآن هل ترى أن فكرة تفجير القمر لإنقاذ الأرض فكرة سديدة
أم أنك لا تتفق مع ألكسندر أبيان؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.